السلام عليكم. في عالم الجريمة كل يوم بيعدي في جريمة جديدة بتحصل. قتل، سرقة، نصب، وكل فترة بتكون في جريمة معقدة شوية ومش سهل يوصلوا للجاني، ولكن في أوقات بيظهر دليل محدش يتوقعه وهو اللي بيكشف الحقيقة وبيفتح الباب لحل لغز الجريمة. النهاردة هنتكلم عن واحدة من أغرب القضايا في تاريخ أمريكا، واللي بطلها كان بغبغان. بغبغان قدر يكشف جريمة قتل. كملوا معايا الفيديو للنهاية. في سنة 2015 في ساند ليك في ولاية ميشيغان الأمريكية حصلت جريمة قتل مأساوية هزت المجتمع كله. مارتن دورام راجل في منتصف العمر لقوه مقتول ب5 رصاصات في بيته، ولقوا مراته جيلينا هي كمان مضروب عليها نار في راسها ولكنها لسه عايشة ونجت من محاولة القتل. ولكن مين كان القاتل؟ الغريب في القصة مش هو موت مارتن ونجاة مراته، الغريب هو إن البغبغان بتاعه اللي اسمه بوت هو اللي كشف الجريمة بعد سنتين. بس ازاي؟